حتى حكاية وبالبنوار تتقال. يا ناس برج بعرو ريج، في كل مناسبة لباسو يبان، اللي تلبسو كل العرايس والنسوان. يتسمى بنوار أي بالنوار، واللي معناه الورود ولا الزهور، ويرجع اسمه للقماش اللي يتخدم به، ويعتبر هذا اللباس التقليدي رمز تتميز به العروس البرايجية ولا الصيفية. البنوار البرايجي ولا شرب الصدف كما معروف في مدينة الصيف، هو زي تقليدي يميز كل من العروس الصيفية والبرايجية، وما ترضى العروس إلا به في تصديرتها، رغم أنه غالي ويكلف الكثير. ولما نقول البنوار أكيد لازم نذكر الصيف وبرج بعريج، بحكم أنهم قراب البعض وعندهم نفس العادات والتقاليد، ويبقى لباسنا التقليدي يميز نساء الجزائر الحراير.